تعطيني حساب واعطيك الاكل، تعطيني حساب واعطيك الاكل. تشوفون هاي اللمة، هاي كلها على مود الاكل جوا بالصندوق، التمن علي اكلهن. استاذ مهندس عبد الله وين؟ ما ادري والله. من يعرف انا وين؟ اللي يعرف انا وين له هديه. كنت الاول اني، بس عبرني ابو سيف سوى حادث. عليكم السلام. من ناعي ورحت للمستشفى، انكتل يومي كله، فهسه عبرني. بس اقول لك شغله، المي ببلاش، المي ببلاش، زين تنسى يعني. بس انسى.